السلام عليكم بنات، لاباس عليكم بخير. اليوم البنات غنقدم لكم ملفاي بطريقه سهله وبسيطه وكتجي لذيذه. كي كتشوفوا هانتوما منظر هائل. بالنسبه المذاق ديالها رائع. بالنسبه للبنات هاكي كتجي من الداخل كي كتشوفوا الطريقه ديالها، طريقه ناجحه. بالنسبه للجنبه كي كيدير هاكي كيجي وبالصحه والراحه وديما الجديد ان شاء الله. وهاكي كتجي الطبقات ديالها كيجيو باينين وبصحتكم. ندوزو للطريقه والمقادير ان شاء الله. نبداو البنات على بركه الله. كما قلت لكم غادي نديرو اليوم حلوه الملفاي راه غنيه عن التعريف. هذه عندي لاباط فيوتي، مره ان شاء الله واحده اخرى غندير لكم فيديو على لاباط فيوتي. هذه عندي واجده كنجيبوها غنطلقوها ضروري من الفرص باش نطلقوها. كتجي ساهله وناجحه 100% وحسن من ديال الزنقه. هانتوما البنات كنطلقوها مزيان. انا هادي دابا عندي واجده، ان شاء الله فيديو واحد اخر غادي نوريكم طريقه لاباط فيوتي. هانتوما غنبقاو نرقو فيها من بعد ما طلقنا البنات. ها العبار ديال الرق ديالها غنجيبو كتسحب هكا. اللي ما عندوش هذه ديال الفرشاطه ماشي مشكل. هانتوما انا غنديرها دائريه. غادي نقطع من المول ديالي هكا وغنهزها ونحطها في اللاطه. الهزه ديالها سهله، نديرو لها هكا هانتوما البنات باش نوريكم الطريقه. هانتوما البنات نحطها في اللاطه. انا البنات غندير جوج هاد اللاطه كي كتشوف. الطبقه الثانيه حتى كما قلت لكم نفس الطريقه هكا تترقوها مزيان. الا بدات تلصق لكم لاباط تفرشوا عليها عين مغربل كي كتشوفوا. ديك الجوانب ديال لاباط اللي قطعت راه ما كتضيعش، كنخبوها صوبوها حاجه واحده اخرى ولا كنزيدوها على العجينه المواليه بحال دابا الاولى انا زدتها هنايا. هانتوما البنات هذه الطريقه. الرق ديالها كي كتشوفوا عاوتاني نفس الطريقه كتسحبوها كامله. اللي ما عندوش قلت لكم هذه الجراره يدير لي فورشيط ونجيبو هذا ونقادو به الدائره ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا درنا جوج هنا في الطبسيل، يعني جوج ديال لاباط فيوتي صوبناهم جوج طبقات وهادو جوج طبقات، يعني درت 4 ديال الطبقات. دابا غنديرهم في الفران كنديروه كيطيب على مهل، كنقصو منه مزيان حتى تيطيبوا. ونحاولوا ما نحمروهمش بزاف باش كيجيو هشاشين. ونكملوا الطريقه. كنصوبوا لا كريم باتيسير راكم فايته صوبتها معكم. غنزيدها واحد التحسينات هاد المره ان شاء الله. البنات هذا لا كريم باتيسير ديالنا فايته صوبتو معكم. بالنسبه شنو غنزيدوه باش كتزيد الكريمه ديالنا كتزيان، غنزيدوه لا كريم شونتيي. ها هو طحنتو لا كريم شونتيي غنزيدو عليه وغنطحنهم بجوج كيعطي واحد الكريمه لذيذه وزوينه بزاف. هانتوما طريقه سهله وكتعطي الملفاي ديالنا
مذاق رائع. نخويوه كامل وعاد غنطربوه بالطراب، كيجي رائع البنات. كي كتشوفوا كنخلطوه كتجي كريمه زوينه، وغنديروه يبرد شويش وعاد نخدموا بها الملفاي ديالنا. البنات ها الكريمه ديالنا واجده كما قلت لكم، كتجي زوينه. غنحطوها في الثلاجه تتبرد وعاد غادي نخدموا بها الملفاي. البنات دابا الملفاي من بعد ما طاب الباط فيوتي ديالها، كنجيب واحد اللاطه بحال هادي، وها نتوما ها الورقه ديال لاباط فيوتي طابت. غنحشيوها هنايا. هذه الطبقه الاولى غنديرو كريمه اللي صوبت انا وياكم لا كريم باتيسير، نديرو الطبقه الاولى نديروها كامله كي كتشوفوا. ما نخليو فيها حتى بلاصه. من بعد ما صوبنا الطبقه الاولى ودرنا لها لا كريم، غنزيدو الطبقه الثانيه كي كتشوفوها. كنحشيوها، شوفوا قدوهم، ها هي تحشيها شويه صغيره ماشي مشكل. هكا ثاني نديرو الطبقه الثانيه ونعمروها حتى تنكملوا الطبقات ديالنا كاملين. من بعد البنات ما درنا الطبقه الثالثه، هذه الرابعه والاخيره، ما غندهنوش فوق منها، غنصوبوها فوق المول ونحيدو المول باش نزينوها. بالنسبه للكلاصاج البنات غندير واحد الكميه ديال الكلاصي نغربلوه هكا، كما قلت لكم جبنا الكلاصي كميه ديال الكلاصي وجبنا الحامضه، وغنبقاو نخلطو شويه بشويه مزيان حتى تنخدموا واحد الكلاصاج ساهل كيجي زوين. نتوما غاديين وانتوما تنحصلوا على واحد الكلاصاج خفيف وزوين. بالنسبه للكلاصي الا كان كلاصي سبيسيال من الاحسن. بالنسبه للبنات ها الكلاصاج ديالنا وجد هكا كيجي، ها هو. غنهزو من واحد المعلقه نخليوها بوحدها ونديرو لها الكاكاو، وهذه غادي نخدموها في الملفاي ديالنا كي كتشوفوا. هذه وغنديرو معاها معلقه ديال الكاكاو المر وغنخلطوه مزيان باش نزينو كي كتشوف. بالنسبه للبنات الملفاي ديالنا هانتوما كنبركو عليه مزيان باش الطبقات كيلصقوا. كنجيبو هاد الكلاصاج اللي درنا وغنديروه من الوجه، نحاولوا حتى نصوبوا الوجه كامل نغطيوه كي كتشوفوا. درنا الكلاصاج ديالنا من الفوق. قبل البنات ما نزيدو نزينو غنجيبو الفويتين كي كتشوفوا، وغنهزو الكيكه ديالنا غنصوبو لها من جناب الفويتين. هانتوما البنات كي كتشوفوا نخلي لها حتى بلاصه حتى تنكملوه. هانتوما البنات من بعد ما درنا ديك فويتين في الجناب غنجيبو غندوروه بطريقه ديال الملفاي اللي معروفه، ندورو دوائر كي كتشوفوا. يعني طريقه سهله
وبساطه نزيدو دائره هنا من الفوق. بالنسبه للاطار اي واحد بغى يديرو دائري يديرو، بغى يديرو مربع كيديرو. كنجيبو واحد لي كيردون هكا وغنهبطو الميفاي ديالنا هكا، كنبقاو هكا بنفس الطريقه حتى تنكملوه. ملي كيكون البنات مربع كنهبطو ونطلعو كيردون. دابا غنهبط هكا، طريقه سهله ناجحه 100%. هانتوما البنات هاد الطريقه ديال الملفاي ديالنا، ونزيدو نزينوها شويه الفويتين هنا في الوسط. وبالصحه والراحه البنات، هذه الطريقه النهائيه ديال الملفاي كي كتشوفوا، طريقه ناجحه 100%. هانتوما بالفويتين وبالصحه والراحه. وما تبخلوش علينا بجيم وبابوني باش ديما نديرو لكم الجديد، تشجعونا باش نديرو لكم الجديد ان شاء الله. وبالصحه والراحه.